مرحبا بالجميع. تحياتي لكم في هذا الفيديو اللي غادي نخصوه القمم المقبلة لدور الربع النهائي والملاعب المستضيفة لهذه القمم. إذن 4 قمم تعد بالكثير. إذن الإخوان، واحد الملاحظة بعدا راه نلقاها في التعليق. الناس اللي كيجيو بكري راه كيلقاو كلشي، الناس اللي كيجيو معطلين بعض الأحيان والله ما عندي ما ندير لكم، خصكم تجيو بكري. غنلقى التعاليق عاوتاني، خصكم تجيو بكري راكم عارفين. المهم، منتخب مالي غادي يواجه منتخب السنغال يوم الجمعة 9 يناير، هي القمة الأولى الساعة 5. هاد المباراة غادي تلعب في ملعب طنجة. غتبعها مباراة المغرب والكاميرون في المجمع الرياضي الأمير مولاي عبد الله. ثم يوم السبت بعدها الجزائر منتخب نيجيريا غتلعب في ملعب مراكش. ثم في مدينة أكادير في الملعب أدرار مصر الكوت ديفوار. إذن واحد الملاحظة هنايا، مالي والسنغال الفائز من هاد المنتخبين غادي يواجه مصر أو الكوت ديفوار ساحل العاج. الكاميرون المغرب الفائز فيهم المتأهل غادي يواجه منتخب الجزائر أو نيجيريا في دور نصف النهائي. إذا شنو هو التوقع ديالكم؟ أنا التوقع ديالي السنغال غادي تتأهل على حساب مالي. منتخب مصر الكوت ديفوار مباراة غتكون ملغومة، ربما تمشي للركلات الجزاء، ولكن نتوقع، أنا كنتوقع منتخب مصر بحكم التجربة رغم الأداء اللي بان عليه المنتخب المصري. ولكن دائما المنتخب المصري فاش كيفوت المجموعات كيعرف كيفاش يقتنص التأهل كيفما كان الخصم. الجزائر نيجيريا، انا كنتوقع منتخب نيجيريا بحكم الاداء اللي كان بان عليه، رغم انني سمعت بان شي لاعب ديالهم واقيلا اوسيمون غادر المعسكر ورجع لقطر، ما عرفت هذا خبر صحيح. الا كان صحيح ممكن ياثر على المنتخب النيجيري، الى حد الان نيجيريا هو الفريق الوحيد اللي كنشوفوا النصف ساعه الاولى كيحسم المباراه، ولاعبين كيبان لك بان اللاعبين المنتخب النيجيري ما لاعبينش بالطاقه الكامله ديالهم. داروها مع تونس ربحوا ب3 رغم انهم تراجعوا في الشوط الثاني صافي راه دونوا النقاص الثالث. التغييرات ديال المدرب ربما غير كيجرب في الشوط الثاني وتلقى هدفين ورغم ذلك خرجوا من النقاص الثالث. بالنسبه للكاميرون والمغرب هذا كيطرح علامه استفهام. الامر كله كيتوقف على باش غيدخل وليد الركراكي، لاننا في هذه الكاس الافريقيه راه ما عندناش تشكيله قاره، كل مره الركراكي كيفاجئنا بشي حاجه. ربما يصيب وليد الركراكي ويدخل التشكيله المثاليه، ربما تخون عاوتاني العاطفه ويدخل لاعبين اللي ما غاديش يعطيو الاضافه. ولكن تمنياتنا ان شاء الله المنتخب المغربي يتاهل على حساب المنتخب الكاميروني اللي كان غلبناه هنا في المغرب، ربما في كاس اللي كنا نظمنا هنايا في 88. وحان الوقت للفوز على المنتخب الكاميروني بالدعم الجماهيري. بغينا الجمهور اللي يشجع، ماشي الجمهور اللي بقى حتى بين الاصوات يمشي ياكل ويقرعها ويجي يجلس في الكرسي. بغينا الجمهور، بغينا نسمعوا السيل سيل سيل في الماتش كامل. بغينا الدعم للاعبين، ويجب حتى على وليد الركراكي ان اللاعبين ديالنا يعطيهم الثقه. وكيبان في وجه الركراكي عدم الثقه والخوف، راه هذا الشيء كيأثر على اللعابه. والجمهور المغربي خصو يحضر بكثافه، وبمجرد دخول اللاعبين الحماس التشجيع اللعابه ياخذوا ثقه. نتمنوا نشوفوا رحيمي وما نشوفوش بن صغير. بن صغير علاش كيدخل ما كيعطي حتى شي اضافه لهاد المباريات؟ عطي فرصه للاعبين الاخرين. اخو ماشي رحيمي لعب شوط واحد واخا ضيع ضربه جزاء مع جزر القمر، ولكن ما عطيتيش فرصه في المباريات الاخرى. ديما كتدخل نصيري ما عطاش اضافه رغم انه ضيع بعض الفرص. المهم ما عليناش هادشي، يبقى اختيارات المدرب. ولكن نتمنى ان شاء الله يكون خير، نوصل للمربع الذهبي. الا وصلنا نصف النهايه شي نيجيريا ولا الجزائر غادي نوصلوا للنهايه. طبعا يعني نصف النهايه الا فتنا الكاميرون غنوصلوا للفينال. اي فرقان هذه غادي نغلبوها، لان على صافي الكاميرون الا غلبناها اللعابه غياخذوا الثقه. اي فرقه كما قال امرابط. بسم الله. اذا ما نطولش عليكم الاخوان، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر مستجدات اخرى. كان هذا اذا محمد من قناتكم ادرا نيوز.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحياتي للجميع.